السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بندانة بشكل جديد، مميزة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. نقدر نستخدمها طبعا لأي سن أو أي فئة عمرية، للأطفال أو للبنات أو للسيدات. أي فئة عمرية تصلح طبعا البندانة بتاعتنا النهاردة. البندانة هنعملها بغرزة الحشو وغرزة المنزلقة مع بعض، تدينا شكل حلو جدا وجميل لكن سهلة وبسيطة في نفس الوقت. طيب هنعمل كده حسبة بسيطة للبندانة بتاعتنا. عدد سلاسل البداية اللي هنشتغلها للبندانة هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. يعني مثلا لو انتي بتشتغلي مثلا دوران الرأس حوالي 82 سلسلة، وده طبعا للمقاس الكبير، هطرح منهم 10 سلسلة هيساوي 72 سلسلة. لو قسمناهم على 2 هيدينا كام؟ هيدينا 36 سلسلة. يبقى انا هحتاج 36 سلسلة للجانب الايمن و36 سلسلة للجانب الايسر، وبعد كده هحتاج 10 سلاسل في المنتصف. يعني هنا 36، هنا 10، هنا 36. وبنفس الطريقة اي عدد سلاسل هتيجي تشتغلي بيه سواء للاطفال او للكبار هتقسميه بنفس الطريقة دي. هتشيلي منه 10 سلاسل، وطبعا بالنسبة للمقاسات الصغيرة اللي هي البيبي بدل ما تشيل 10 ممكن تشيلي 5، تشيلي 8، تشيلي 7، على حسب بقى ايه العدد اللي انت حابة تخليه في منتصف البندانة. وبقية الارقام اللي هتتبقى لنا هنقسمها على 2 ونخلي جزء على اليمين وجزء على اليسار بالشكل دوت. طبعا ايه هنعمل البندانة لأي فئة عمرية، بس هنقسمها بالتقسيمة اللي شفناها مع بعض دلوقتي ايه زي ما احنا شفنا. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هحتاج كمان لماركر او علامات او فتلة مختلفة اللون علشان نحدد بيها المكان بتاعنا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء، هدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36. كده عملنا الجانب الأيمن. هبتدي بقى في رقم 36 أحط الماركر بتاعي. بعد كده ارتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وابتدي بعد كده اشتغل 36 سلسلة. في اول واحدة فيهم اشتغلتها اهي 1، وهحط الماركر بتاعي 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36. كده بكون عملت الدوران الكامل للبندانة زي ما احنا شايفين. وده مقاس كبير، مقاس اللي هو السيدات. يعني طبعا زي ما قلتلك تقدري تعملي المقاس اللي انت حباه، عدد سلاسل البداية اللي انت حباها، بس هتقسميها بنفس الطريقة اللي احنا قسمناها. هنقسم مجموعة من السلاسل زي ال10 اللي سبناهم هنا، وبعد كده الرقم اللي هيتبقى معايا هقسمه على 2 وابتدي اقسم جزء يمين وجزء يسار. هرتفع سلسلة واحدة بس، ارتفاع غرزة الحشو، وهسيب السلسلة دي وهروح للسلسلة اللي بعدها. لما بشتغل في الحلقة الخلفية. طيب ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل في السلسلة اللي هشتغل فيها في الباك لوب، ألف الخيط وأخرج. الباك لوب يعني الحلقة الخلفية للسلسلة، أسحب من تحتها تاني الخيط، معايا على الإبرة حلقتين، بلف خيط وأخرج منه. بقى كده 1 2 3، وبشتغل على كل غرزة حشو زيها لغاية ما بوصل للعلامة بتاعتي. كل غرزة حشو زي ما احنا شايفين، كل سلسلة بعمل عليها غرزة حشو لغاية ما بوصل للعلامة بتاعتي. بكده بكون وصلت للغرزة رقم 35. الغرزة رقم 36 هي اللي فيها العلامة بتاعتي.
بشتغلها غرزة حشو وابتدي تاني احط الماركر بتاعي. ال10 غرز اللي جايين بيكونوا بغرزة المنزلقة. طيب بنشتغل غرزة المنزلقة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل بردك في الحلقة الخلفية، وكل شغلي على مدى السطور اللي جاية كلها ارتفاعك للبندانة، طول او ارتفاع البندانة بيكون في الحلقة الخلفية من الغرز، ما بشتغلش تحت حرف الفي خالص. بدخل اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقة الخلفية ومن تحت كمان الحلقة الموجودة عندي على الابرة. تاني بكرر، معايا حلقة على الابرة، بدخل فراغي عند الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج من تحتها تاني ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كده وصلنا لبداية ال36 اللي على اليسار او الجهة الاخرى. ابتدي اشتغلها غرزة حشو كده، 1 غرزة حشو، وهحط الماركر بتاعي تاني. عشان خاطر بعمل كده؟ عشان خاطر انا متلخبطش ما بين المكان اللي فيه غرزة الحشو وغرزة المنزلقة. واكمل بقى السطر بتاعي كله لغاية ما اوصل لنهاية السلاسل، كل سلسلة فوقيها غرزة حشو واحدة بس، بالشكل ده لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. كده بكون وصلت لنهاية السطر. طيب نبتدي السطر الجديد مع بعض ازاي؟ برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو والف شغل الناحية التانية. زي ما قلت لكم احنا دايما عندنا هنا حرف في او السبعة بتاعتنا اللي بنسميها رقم السبعة او حرف الفي، بتكون مكونة من حلقة امامية وحلقة خلفية. انا طبعا في المعتاد لما بنشتغل بشكل طبيعي بنزل اشتغل في الفراغ الصغير ده، لكن هنا في البندانة بتاعتنا مش هشتغل في الفراغ ده، هنزل كده بسيب الحلقة الامامية وبدخل في الحلقة الخلفية، او في منتصف زي ما احنا شايفين انا بدخل في منتصف حرف الفي وبخرج من الحلقة الخلفية زي ما احنا شايفين، وابتدي اشتغل الغرزة بتاعتي. الف الخيط واسحب من تحتها، معايا حلقتين، بلف خيط واخرج من الحلقتين. تاني بكرر، بدخل في منتصف حرف الفي وارفع الحلقة الخلفية، اخرج من تحتها، الف الخيط واخرج من تحتها تاني اهو، الف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين، ادخل في الحلقة الخلفية، الف الخيط واسحبه من تحتها، معايا حلقتين، الف خيط واخرج من تحتهم زي ما احنا شايفين، وبكمل لغاية ما بوصل للمكان اللي احنا معلمين فيه العلامة بتاعتنا او لمكان الماركر. بكمل بقى غرزة حشو في الباك لوب في الحلقة الخلفية من السلسلة لغاية ما بوصل للعلامة بتاعتي. هكمل وارجع لكم. كده وصلنا للغرز الاخيرة من ال36، كده 35 ورقم 36. بشيل الماركر وبدخل في الحلقة الخلفية، بسيب الحلقة الأمامية ماليش علاقة بيها وبدخل في الحلقة الخلفية وبشغل غرزة الحشو بتاعتي. بعد ما شغلت غرزة الحشو زي ما احنا شايفين بحط الماركر تاني. لو ما عندكيش المشابك دي او الماركر دوت، بتجيبي فتلة بلون مختلف وتقصيها 10 سنتي وتدخليها في الغرزة بتاعتك، تسحبيها وتسيبيها موجودة في المكان اللي انت محتاجة تعلمي فيه. عندنا هنا دلوقتي 10 غرز بقى بغرز المنزلقة، برجع تاني اشتغل عليهم 10 غرز بغرز المنزلقة بردك في الباك لوب، يعني في الحلقة الخلفية من السلسلة او من الغرزة. ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وصلنا لغاية العلامة، بشيلها وبدخل اشتغل في الغرزة بتاعتها في الحلقة الخلفية. كل شغلي في الحلقة الخلفية سواء في مكان المنزلقة او في مكان الحشو، واشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية من الغرزة. بضيف الماركر تاني
وبكمل على كل غرزة تقابلني في الحلقة الخلفية غرزة حشو زيها. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر، وفي نهاية السطر برتفع سلسلة وارجع اكرر تاني اللي انا عملته في السطر دوت، اني بشتغل في الحلقة الخلفية من الغرزة غرزة حشو زيها. هكمل بس لغاية ما بوصل للنهاية وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزة اوعوا تنسوها لان هي بتكون جاية بكيرف مايل شوية، لان هي بتكون عند الارتفاع فما بتاخدوش بالكم منها، لكن دايما ناخد بالنا منها عشان ما العدد ما يبص معايا. بشتغل غرزة، هرتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية كالمعتاد. بعد الشغل بالشكل دوت بميله ليا عشان خاطر اقدر اشوف حرف الفي، اشوف الحلقة الامامية من الخلفية. الحلقة الامامية اهي بسيبها ماليش علاقة بيها، واروح خارجة من الحلقة الخلفية واشغل غرزة حشو فوق كل غرزة في الباك لوب في الحلقة الخلفية، بحيث ان هي تديني شكل الزجزاج او شكل الاستيك زي ما احنا هنشوف دلوقتي. وبشغل طبعا لغاية ما بوصل للعلامة غرز حشو، ولما بوصل للعلامة بشغل فوقيها غرزة حشو، وبعد كده بحط الماركر تاني وارجع اشتغل على 10 اللي في المنتصف منزلقة، وارجع اشتغل على 36 غرزة او الغرز طبعا اللي بتكون احنا محددينها على اليسار بنفس الطريقة بغرز حشو. بكرر دوت لمسافة 6 سطور او 8 او 10 او اي عدد سطور انت حابة ارتفاع البندانة بتاعتك بيه، وبعد كده هرجع لكم نقفل البندانة مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، اشتغلت 10 سطور زي ما احنا شايفين، وهي كلها بتكون مطاطة بشكل الاستيك او زجزاج زي ما احنا شايفينها. طبعا انا ارتفعت 10 سطور، لكن انتوا بامكانكم ترتفعوا 12 14، كل ما حبيتي تزودي زودي زي ما انت حابة، وكل ما بنزود فيها على فكرة بيكون شكلها احلى، يعني الارتفاع بتاعنا زي ما احنا حابين، وكمان عدد سلاسل البداية بردك زي ما بنكون حابين نعمل. بجيب بقى الجنبين على بعض بالشكل ده، وهبتدي اشبك. هرتفع سلسلة واحدة بس، هاجي هنا اهو بجنب الغرزة بتاعتي باخد منها حلقة، وبروح للغرزة المقابلة ليها بدخل بردك باخد منها حلقة، والف الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وهكذا من هنا حلقة ومن هنا حلقة. اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن الحلقة اللي تحت على الابرة، واكمل بنفس الطريقة في كل غرزة طبعا بتقابلني. بسحب منها بالشكل ده، بدخل من هنا ومن هنا، اخرج من تحت الحلقتين ومن تحت الحلقة اللي على الابرة. وطبعا الماركر اللي عاملينه دوشة تحت ده خلاص احنا مش محتاجينه، وبنبتدي نشيله بقى بعد كده. بكمل لغاية ما بوصل طبعا الى النهاية. وفي كل غرزة بتدخليها لازم تدخلي اللي وراها على طول في نفس المكان. لغاية ما بوصل للنهاية خالص، ببتدي اسحب الخيط بالشكل ده واسيب 10 سنتي واقص، وابتدي بعد كده انضف الخيط بتاعي، بدخله بابرة التنظيف او ابرة الخياطة تحت الغرز بتاعتي. بيكون ده شكل وش البندانة. لو حابة ان انت تزينيه باي وردة ولا اي حاجة طبعا ده يرجع لك، لكن هي مش بتحتاج بصراحة انك تزينيها باي حاجة. الشكل اللي هو عاملينه بغرزة المنزلقة بيكون حلو جدا، وده بيكون الظهر بتاعنا للبندانه. دي فكره البندانه بتاعتنا النهارده، اتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو فضلا ليس امرا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.